هاي بطلتنا النهاردة بنت قمر اسمها سيري. سيري دي أول مرة يطق في دماغها وتعترف بحبها الولد. كان عندها يا دوبك 5 سنين، وبكل براءة الدنيا راحت اعترفت لابن عمها وهم في المقابر. وتاني مرة قررت تكرر التجربة، كانت في 3 ابتدائي. بعتت ورقة لزميلها في الفصل تقوله أنا بحبك. الولد قراها وقال لها وإنه كمان هو معجب بيها، بس من سوء حظها بعدها بكام يوم اتنقل من المدرسة ومشي. السنين بتمر وسيري بتكبر وبيكبر معاها شعرها الكيرلي الهايش اللي مطلع عينيها، خصوصا لما بتقارن نفسها بأختها التوأم هيري اللي شعرها سايح ونايح وحرير ومفيش فيه غلطة. وفي يوم قررت تجمع كل شجاعتها وتروح تعترف للولد جارهم اللي معجبة بيه. دخلت البيت وفضلت تفرد في شعرها الكيرلي المتمرد ده علشان تطلع بأحلى شكل، بس يا عيني على الحظ أختها اللي شعرها حرير سبقتها وخطفت الولد منها. وفي اللحظة دي سيري خدت عهد على نفسها، أنا عمري ما هعترف تاني بحبي لأي مخلوق. بس القدر دايما بيلعب لعبته. في يوم وهي بتتمشى على البحر عينيها بتيجي على شاب وسيم جدا وشه منور زي الشمس اسمه هيون. من اللحظة دي قلبها دق تاني. وتاني يوم الصبح البيت عندهم كان مقلوب، خناقة بين الأختين على مسجل مزيكا، والأم طبعا بتنحاز لأختها، وسيري حاسة بقهر ومخنوقة من باباها اللي ورثها جين الشعر الكيرلي ده. بعد كده بتخرج تجري على المدرسة وشعرها منكوش والمشط لسه شابك فيه، وصحابها بيموتوا على نفسهم من الضحك وبيسألوها ازاي انتوا اخوات ومختلفين بالشكل ده. وهم ماشيين بيجي ولد زميلهم متعود دايما يشيل الشنط لسيري وللشلة بتاعتها، بس فجأة بيظهر الشاب الوسيم اللي شافته على البحر هيون عند باب المدرسة. نص بنات المدرسة بتتجنن عليه. الغريب إنه بيشاور لسيري. البنات اتلموا عشان يفهموا إيه الحكاية، واكتشفوا إنها امبارح كان بتعوم في البحر وصدفة قابلت هيون وهو طالع من تحت المية، وهي كانت فاكرة إنها الوحيدة اللي تعرف المكان السري ده على البحر، وهو كمان كان فاكر نفس الشيء. الصدفة دي خلت قلبها يرفرف أكتر، وخصوصا لما لقيت اسمه مكتوب في قائمة قاعة المذاكرة المسائية. القاعة دي مخصصة لأشطر 100 طالب بس، والمعروف في المدرسة إن أي حد بيعترف بحبه جوه القاعة دي بيرتبطوا ببعض على طول. وفي الفصل قاعد جنبها أعز أصدقائها سونج جاي، ولد رغاي جدا ودايما بيصدعها. فجأة المدرس بيدخل يبشرهم إنهم طالعين رحلة. الفصل كله هاص وفرح، بس الفرحة ما تمتش. المدرس عاقبهم يكتبوا سطور عقاب كذا مرة. في الفسحة سيري بتتسحب للكانتين علشان تشتري إزازة مية وتكتب عليها اسمها وتخلي صاحبة الكانتين تديها لهيون كحركة رومانسية، بس الست بتحبطها وبتقول لها يا بنتي في كذا بنت عملت الحركة دي النهاردة، ايه قلة الإبداع دي؟ سيري بتاخد إزازتها بخيبة أمل وتشربها هي، وفي اللحظة دي بتخبط في منافستها اللدود إن يونغ، بنت شعرها كيرلي أكتر منها وقصها قصة غريبة زي السلطانية كده. وبعد المدرسة سيري بتروح البحر المفضل بتاعها تاني، بتقلع الجاكيت بتاع المدرسة وتحط عليه التيكت بتاع اسمها كويس على أمل إن هيون هيجي ويشوفه ويعجب بيها. بس فجأة الهوا بيطير هدومها، ولما بتبص بتلاقي ولد تاني خالص غرقان ومغمى عليه في المية. من غير تفكير بتسحبه لبره، وهي بتحاول تعمله تنفس صناعي بيفتح عينه فجأة، فمن الخضة بتديله حتة قلم على وشه وتجري تلم هدومها وتمشي. تاني يوم الرغاي سونج جاي بيجيب خبر إن في طالب جديد نقل مدرستهم. المدرس بيدخل ومعاه الطالب ده ماشي على عكاز ورجله مكسورة واسمه يون سوك. سيري بتبرق ده الولد اللي أنقذته من الغرق امبارح ولسعته قلم على وشه. الإشاعات طلعت إنه عاد السنة، فبقت تقول قدام الكل إنه أخوها الكبير. ولما أصحابها سألوها إيه اللي حصله قالت لهم إنه عنده فوبيا من المحيط. الجو بيمطر ويون سوك مش عارف يمشي بالعكاز ويمسك الشمسية. سيري بشهامة بتروح تمسكها له وتخلي سونج جاي يشيل شنطته. في وقت الغدا الطابور زحمة، بس عشان هو متصاب شلة سيري بتجيب له الأكل، وفي المقابل بيخلوه يعزمهم على آيس كريم بحجة إن سيري أنقذت حياته. ووسط اللمة دي بتكتشف إن تيكت اسمها ضاع. أصحابها بيعملوا لها واحد مزيف، بس الحقيقة إن يون سوك هو اللي خبى التيكت الحقيقي بتاعها، لأنه سمعهم بيقولوا إن اللي بياخد تيكت حد بيبقى معجب بيه في السر. سيري بتأكد للكل إنها معجبة بهيون، وفي اللحظة دي كرة باسكت بتخبطها في دماغها، بس عشان دماغها مشغولة بهيون ما بتحسش بوجع، وبتبقى فاكرة إنه رماها علشان يلفت انتباهها. بس يون سوك بيستغرب جدا من الموقف ده. فجأة البنت المنافسة بتاعتها اللي اسمها إن يونغ بتدخل عليهم وشعرها مفرود وسايح ونايح. بتقول لهم إنها عملت معالجة سحرية لشعرها في صالون ب200,000 وون.
سيري بتطير على البيت وتكسر حصالتها وتدور تحت السرير، بس الفلوس مش مكفية خالص. بتروح تقف قدام الصالون بحسرة، وهناك بتكتشف مفاجأة. صاحبة الصالون تبقى أم يون سوك. بذكاء بتعمل نفسها صدفة وبتقابله قدام الصالون. الأم بتعرف إن دي البنت اللي أنقذت ابنها، وعشان هو جديد وملوش أصحاب بتطلب منها تخليه يمشي معاها وتساعده لحد ما يفك الجبس، وفي المقابل هتفرد لها شعرها ببلاش. طبعا سيري وافقت وبقت زي ضله، بتساعده في كل حاجة وتوزع إعلانات الصالون كمان، رغم إن ده كان مسبب له إحراج شوية. في يوم وهما بيوزعوا الإعلانات المطر بيمطر فجأة، فبيستخبوا في مخزن كراكيب قديم بتاع والد سيري مليان كتب كوميكس. بتديله هدوم من بتاعة باباها يغيرها، وبتكتشف إنه عمره ما قرأ كوميكس في حياته، فبتجبره يقرأ. وبتقوله إن القفل بتاع المخزن الباسورد بتاعه 486، وده رقم بيعبر عن كلمة أحبك بالكوري. بتحذره إن ده سر. تاني يوم بتخلي شلتها يطبقوا 1000 عصفورة ورق، ودي حركة مشهورة لجلب الحظ. يون سوك كان ناوي يهرب من المدرسة، بس هي بترجعه وتعمل نفسها زعلانة إنه بيعاملها وحش رغم إنها أنقذته. فهو بيحس بالذنب وبيبدأ يتعلم يطبق العصافير معاهم، لدرجة إنه بيطبقها في السر جوه الفصل. وبقوا يقضوا وقت طويل قوي مع بعض على البحر، وكل يوم بيقربوا أكتر. ولما بتيجي الامتحانات بتاعت قبول الجامعة التجريبي، يون سوك بيروح يمتحن، وبعدها بيروح المخزن يقرأ كوميكس. فسيري بتدخل عليه وهي بتذاكر، بس بتبقى زعلانة وخايفة من المستقبل ومن شعرها المنكوش اللي مخليها مش واثقة إنها هتقدر تعترف لهيون بحبها. هنا يون سوك بيطبطب عليها ويقول لها إنها ممتازة في السباحة وإنها أنقذته، وبيطلع برطمان مليان عصافير ورق هو كمله بنفسه عشان يفرحها. اللحظة دي بتديها ثقة أكبر، لدرجة إنها بتديله كراستها اللي بتكتب فيها سطور العقاب وتخليه يكتب لها شوية. تاني يوم بتروح تاخده من البيت وتتفاجئ إنه فك الجبس، بس مامته بتعتذر لها إنها مش هتلحق تفرد لها شعرها النهاردة عشان وراها مواعيد، وبيأجلوها اليوم تاني. في المدرسة المفاجأة بتنزل كالصاعقة إن يون سوك طلع الأول على المدرسة كلها. سيري بتتنطط من الفرحة، مش بس عشان نجاحه، لأ عشان هي أصلاً اللي طلبت منه مكان في قاعة المذاكرة المسائية، وبكده هو خد مكان هيون اللي خرج بره الترتيب 100 بتوع الشاطرين بتوع المدرسة. بيجي وقت رحلة التخييم، وسيري بتقرر إن ده الوقت المناسب للاعتراف لهيون. المكان رومانسي واصحابها بيشجعوها، بس بتلاقي المنافسة بتاعتها إن يونج جايبة كرة تلج غالية من أمريكا عشان تعترف بيها لهيون. في حصة الألعاب بيلعبوا لعبة كرة النار. المدرس بيخلي يون سوك يواجه هيون، والماتش بيحلو، ويون سوك بيستقتل عشان يحمي سيري ويفديها بجسمه. وفي لحظة حاسمة هيون بيضرب الكورة بقوة ناحية إين يونج، فبتقوم سيري رامية نفسها قدام الكورة عشان تحمي هيون. حركة مجنونة خلت المدرسة كلها تسكت، وسيري بتمشي مكسوفة. وبعدها بالليل بتحط بيضة مسلوقة على عينها الورمة من الخبطة، وبتحس بالذنب وبتتصل بيون سوك تعتذر له. المكالمة بتفتح وبتسمع رسالة صوتية مسجلة، بس بتكتشف إنها من هيون بيسألها لو هي كويسة. قلبها بيفرح وبتتنطط. في نفس الليلة يون سوك بيحلم بالبحر تاني، بس المرة دي بيحلم بسيري وهي بتنقذه وبتبتسم له. تاني يوم وهما بيحضروا للاعتراف في المخيم، يون سوك بيصورهم بالكاميرا وبيمسح كريم من على شعر سيري وبيديها منديل. الجو بيبدأ يتكهرب بينهم. وفي حفلة النار بالليل سيري بتجهز برطمان العصافير عشان تديه لهيون، بس لما هيون بيجيلها بناء على طلب صاحبها بيبدأ يكلمها عن العصافير وعن البحر اللي هما بس اللي يعرفوه. فجأة سيري بتبص في عينيه وبتدرك الحقيقة اللي كانت تايهة عنها. المشاعر اللي في قلبها مش لهيون، مشاعرها راحت لحد تاني خالص. فبتمشي وتسيبه وهي متلخبطة. أما الصبح بيركبوا الأتوبيس وبتظهر سيري بشعرها المفرود الحرير. المدرسة كلها بتنبهر بجمالها، ويون سوك ما بيقدرش ينزل عينه من عليها، بس هي لسه متلخبطة. بتحط برطمان العصافير في كرسي هيون وبتسيبه وتمشي. ولما الامتحانات النهائية بتقرب يون سوك بيجيب لها قطعة مارشميلو ضخمة هدية عشان يشجعها، ولما بتسأله عن وعوده القديمة بيكتفي بابتسامة ويتمنى لها التوفيق. وفي يوم الامتحان سيري بتروح تمتحن وبيجيلها دبدوب كبير يشجعها ويديها كرة تلج مكتوب عليها بالتوفيق، وبتكتشف إن اللي جوه الدبدوب هو يون سوك. وبعدها بيومين بتسمع إن يون سوك حل غلط في الامتحان، وقبل ما تفهم فيه إيه بتعرف إن والدته وقعت من على السلم ودخلت المستشفى في سيول، وإنه ساب الامتحان وسافر. سيري ما بتستناش وبتسحب فلوسها وتركب القطر لوحدها لسيول علشان تطمن عليه. فبتلاقيه في المستشفى منهار وبيعيط مع والده اللي كان رافض يعترف بيه في الأول، وبتشوفه من بعيد وما بتقدرش تقرب
بترجع وبتسيب له رسالة صوتية كلها دموع بتقوله فيها إنها مفتقداه جدا، وإنها حست إن الأحسن ما تورهوش وشها في الظروف دي. ولما بتيجي حفلة التخرج، سيري بتستلم شهادتها وشعرها رجع كيرلي تاني بس شكلها قمر. بتروح للمخزن بتاع باباها، بتلاقي الكراسة اللي كانت مدياها ليون سوك، بتفتحها بتلاقيها اتحولت لمذكرات حب كاتب فيها إزاي هو بيحب ابتسامتها وإزاي هي أنقذته من أمواج المحيط ومن الكوابيس اللي كانت بتطارده. وفي آخر صفحة كاتب: أنا بحبك يا سيري. بتنهار من العياط وهي حاضنة الكراسة. الأيام بتمر وبتدخل الجامعة، وأصحابها بيحجزوا لها موعد مدبر في كافيه على البحر. بتروح وهي مش متحمسة وبتبص للبحر وتفتكر ذكرياتها، وفجأة بتوصل لها رسالة اعتذار بترد عليها. ولما بتتصل بالرقم بتكتشف إن الشخص اللي واقف وراها هو يونسوك. تجري عليه وتحضنه وتعيط، وبياخدها على البحر وبيديها برطمان العصافير تاني وبيعترف لها بحبه. والأحلى من كده إنه بيعترف لها إن يوم ما غرق هو اللي نط في المية كان قاصد، عشان كان عايزها هي اللي تنقذه، وإنه احتفظ بالتيكت بتاع اسمها عشان يفضل فاكرها دايما. بيمسكوا ايدين بعض ويرجعوا لبيتها، وبيسألها لو فاضية يوم الحد. ولما بتيجي تدخل البيت بيشدها ليه وبيقبلها في لقطة كلها رومانسية وحب، وهما الاتنين مكسوفين ووشهم جايب ألوان. كل واحد بيروح بيته وقلبه بيرفرف من الفرحة. وفي النهاية بيقعدوا مع بعض في المخزن الدافي بتاعهم، بيقروا كوميكس وبيعيشوا أحلى قصة حب بدون أي عقد أو خوف. وبتنتهي كده قصتنا. لو عجبتكم لايك واشتراك، وباي باي.